خوتي بلا ما نطول عليكم نفوتوا مباشرة نكملوا الحصة تاعنا اليوم. بون اول حاجة كما قلت لكم اخوتي غادي نفوتوا ندرسوا نشوفوا لينيسياسيون ولا غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع لوجيسيال بيسي كونطا. بون لوجيسيال بيسي كونطا كاين الناس اللي ما عندهمش لا فيرسيون كومبليت ولا ما عندهمش مانستالي في البيسي تاعهم، وعلى هذه خصكم ان بيسي باش تتبعوني وباش تقدروا تخدموا معايا وتقدروا هكا تتعلموا وتتعودوا باش تخدموا. اول حاجه نشوفوا التيليشارجمون تاع بيسي كونطا كيفاش تم باش نتيليشارجيو. اي واحد يقدر يتيليشارجي اون فيرسيون ديمونستراسيون ويقدر يتعلم بها ويخدم بها، ولازم يكون عندكم ان بيسي. نشوفوا التيليشارجمون تاعه. التيليشارجمون تاعه ساهل، تبعوني هنايا. نمشي لجوجل كيما راكم تشوفوا، نمشي لجوجل ندير دي زد، ندير دي زد، نكليكي عليها يعطيني هنا لي سيت اللي خرجوا لي. غادي يخرج لي هنا الاول بيانفوني سور لو سيت ويب دو دي ال جي، ندخل له كليكي فيه ندخل له. نمشي هنا لاكسي كليون، نمشي هنا لاكسي كليون، نعاود نهود هنا لتحت كليكي ايسي وراني داير هنا لتحت وراني كليكي يعطيني هاد الطابلو. كي نمشي لهاد الطابلو نمشي هنايا بيسي كونطا ويندوز، نتيليشارجي هذيك الاولى بيسي كونطا، نتيليشارجيها ونتيليشارجيها وندير ديماري ونتيليشارجيها هكا باش تقدروا تيليشارجي. اي واحد يجيب بيسي تاعه ويدخل كيما قلت لكم وريتكم في السيت ويتيليشارجيه باش نانستاليوه باش نقدروا نخدموا من بعد. من بعد دروك نشوفوا لانستالاسيون تاعها كي تيليشارجي تاعه. غادي نكليكي هنايا دو فوا، نكليكي فيه دو فوا غادي يعطيني هاد لافونات. ندير سويفون، نعاود نخليها كيما راهي، ندير سويفون، ندير سويفون، نخليه انستاليه. ما يشدش وقت بزاف، المهم انستالا بالخف ما يشدش وقت بزاف هكا باش تقدروا تتبعوا. اي واحد يقدر يتبع معايا. تيليشارجي فيرسيون ديمونستراسيون، هي ماشي كومبليت، هي ديمونستراسيون باش تقدروا تتعلموا باش تقدروا تبدوا لي فكره. ومن بعد ندير فان، عاود سويفون فان، بعد نمشي نكليكي فيه. دوك كي نكليكي فيه يعطيني هاد لافونات. انا كليكي على الديمونستراسيون، ها راهي الاولى. عندي طالاك اللي عندهم لا فيرسيون كومبليت اللي شاريينه. انا نمشي للاولى ديمونستراسيون ونكوشي هادو ونقلع غير جيستيون دو ريزو، خاطر ما عندهاش تاع الريزو. غادي تانستالي في البيسي تاعك. نكلي نكوشيهم كاع وندير لها اوكي وندير ديمونستراسيون. غادي يطلع لي فيرسيون ديمونستراسيون، هذه غير باش تشوف كيفاش هذا لوجيسيال ويعاونكم تقدروا تخدموا به معايا تتعلموا به معايا. ونانستاليه، ها هو طلعت لي فيرسيون ديمونستراسيون. يعطيني هادو دو دوسي يجو فيه بلو كونطابل تاع اس سي اف، ويعطيني هنا اكزومبل صار اكزومبل 2015 اكزومبل يوريك كيفاش تخدم به. بون دوك نفوتو لا كرياسيون دان اكزرسيس ولا ان دوسي. باغي نكرييو ان دوسي جديد ولا ان اكزرسيس جديد باش نبداو نخدمو فيه. قبل بخاطر باش تريتي لا كونطابيلتي تاعك خصك باش تبدا في كونطابيلتي خصك تكريي ان دوسي. الاولى وين نمشيو للدوسي ونديرو نوفو كيما راني مبين لكم هنا في الصوره. تمشي هنايا للدوسي ودير نوفو، سمحوا لي هنايا، ودير نوفو دوسي ودير نوفو. من بعد يعطيك هاد لافونات. هاد لافونات شاف فيها عندنا في الاول عندنا باركورير، هادي نخليها هادي الوجهه تاع الدوسي تاعنا في البيسي راه في السي الدوسي اسمه بيسي كونطا تاع هاد الدوسي تاعنا اللي غادي نخدمو فيه. الدوزيام عندنا لو كود تاع الدوسي نكوديوه، نديرو لها نكوديوه باش نعرفوه. باغ اكزومبل اذا كنا في هاد اكزرسيس 2020 نديرو 2020، نقدروا نديرو صار الاسم تاع الشركه 2020. المهم تعطيه كوديفيكاسيون. تروازيام كولون نديرو الدوسي اللي غادي يجيبه لنا باش نخدمو عليه. باغ اكزومبل الا كنا حنايا غادي نحلو 2020 نجيبو تاع 2019 باش يجيب لي لي زانفورماسيون لي دوني تاع 2019، كاع لي كونت لي جورنو كاع يجيبهم لي تاع 2019. نكليكي تما ويعطيني ونجيبها. بون يعطيني لو نون لاري ولا فيل يعطيني اوتوماتيك. من بعد نشوفو هنا في كاتريامون نشوفو ليكزارسيس غادي نخدم 2020 ندير من 1 2020 حتى 31 12 2020. ومن بعد ندير اكزيكيتي. كي ندير اكزيكيتي ينحل لي الدوسي تاعي الجديد اللي غادي نخدمو فيه.
غادي نشوفو اكزومبل دروك. بون غادي نشوفو اكزرسيس ولا اكزومبل، غادي نكريو ان نوفو اكزرسيس 2020. الكود تاع الدوسي غادي نعطيوه اكزرسيس 2020. نجيبو لامبورطون نامبورتيو الدوسي تاع اللي راه في الدي جي كونت اس سي اف. لو نون تاع الدوسي نعطيوه صار اكزومبل 2020. لا ريبريمي نو 1954 لا فيل الجي ديكزرسيس 1 2020 حتى 31 2020 ونلونسيو لا كرياسيون تاع الدوسي تاعنا. هاد ديكزرسيس تقدو كيما قلت لكم تيليشارجيوه كيما وليتكم وتقدو تبداو تخدموا معايا باش هكا تعودوا عليه. وغادي نوريكم هنايا كيفاش تقدو دوك اريتي الفيديو وتحل هاد ديكزرسيس لروحك، تخدمه لروحك ومن بعد تشوف لا كوريكسيون. غادي نعطيكم هنا لا كوريكسيون كيفاش خدمناه. هاني غادي نحل بيسي كونطا تاعي، تكليكي فيه، غادي نمشيو للدوسي، غادي ندير نوفو. ها هو عطاني هاد لافونات. هنايا غادي نديرو الكود تاع الدوسي تاعنا كيما عطيتكم في ليكزارسيس اكزومبل 2020. نمشي نجيب الدوسي اللي غادي نجيب منه لي دوني تاعي كيما قلت لكم غادي نجيبو هذاك لو كونت تاع الاس سي اف. بون عطاني هنا لو نون بلو كونطابل، انا غادي نبدله. الا كنت انا حال الدوسي من قبل غادي يجيب لي لو نون تاع لونتربريز ولا لو نون اللي يكون دايره من قبل ويجيب لي ميم لي دوني تاع اللي يكون في الدوسي الاول. ندير صار اكزومبل 2020. تقدو كيما قلت لكم تخدموا معايا تيليجارجيو هذه فيرسيون ديمونستراسيون كيما راكم تشوفوا. ندير لاري لادريس تاعي، ندير لادريس تاع لونتربريز ري 1 نوفمبر 1954. لا فيل ندير الجي. تقدو تطلعوه باش تخدموه رواحكم. وندير اكزيكيتي وندير اوكي ها هو انا نحلي دروك دوسي جديد. دوك حلينا كرينا نوفو دوسي اللي غادي نخدمو به لا كونطابيليتي تاعنا تاع 2020. بون نفوتو نكملو. دوك نشوفو البارامتراج تاع ليكزارسيس تاعنا كيفاش نباراميطري هاد ليكزارسيس تاعي. بون نمشيو للانكس بارامتراج تاع الدوسي ونعمر لي رونسينيمون تاعي سويفونت. عندي في الفولي جينيرال غادي ندير النيميرو تاع ريجيستر كوميرس، ليدونتيفيون فيسكال، لارتيكل دامبوزيسيون. فيها ان كوتي نكتبو بالعربيه خاطر كاين بزاف لي كيما تحققوا في البوار. وهاد لوبسيون تاع البوار سي اوبسيون تنباع في الدي جي. نتوما كي تيليشارجيو هذيك الديمونستراسيون كليكيوها باش يقدر يخدمها لكم. نكتب لو نون تاع لوسيتي بالعربيه، لادريس بالعربيه، كاع لي كوردوني نكتبهم بالعربيه. دوك نشوفوا اكزومبل. وفي الفولي ديفير عندي نكتب لا دات تاع ريجيستر كوميرس، التريبينال تاع ريجيستر كوميرس وين خرج واش من سي ان ار سي، لا فورم جيريديك تاع لونتربريز ولو نون تاعها، والكابيتال تاعي تاع لونتربريز، الولايه ولا كومين، ليو تاع لي زامبو ولا الكود الكوديفيكاسيون تاع الانسبكسيون تاع ولا تاع السي دي ولا تاع لي زامبو، لادريس تاع لا روسيت الانسبكسيون تاع لي زامبو، نيميرو ستاتيستيك، نيميرو سيكوريتي سوسيال تاع لاديرون تاع لونتربريز. وعندنا لي طابل تاع لي زاسوسي وين نعمرو لي زاسوسي تاعنا ولي بار تاعهم نمونطرينو. دوك نشوفو ان شاء الله اكزومبل. تبعوني. بون ها هو البيسي كونطا. نمشي للدوسي، نمشيو نحلو الدوسي اللي خدمناه، هذا اللي خدمناه. نمشي لانكس، نمشي بارامتر دوني، يعطيني هاد لافونات. بون دينوميناسيون، هذيك دينوميناسيون نديرو اسم تاع الشركه. دي فوا يكون بيرسون فيزيك ولا نديرو الاسم تاع الفوق، والاسم دينوميناسيون نديرو الاسم تاع الشركه. عندنا لاكتيفيتي، لو كود تاع لاكتيفيتي، نيميرو دو ريجيستر كوميرس، ليدونتيفيون فيسكال، لارتيكل دامبوزيسيون. هادو كاع سيزيوه تما. هنا بالعربيه نكتبهم بالعربيه باش يعطيني البيرون اون عرب. هنا نجيب ليكزارسيس الا كانوا عندي في بيسي كونطا ديجا خادمهم من قبل، نجيب الان موان 1 وعندنا الان موان 2 والان موان 3، نجيبهم هذوك ليكزارسيس نجيبهم نحطهم تما. كاين كليكي عليهم يطلعوا لي تما. من بعد نمشيو للديفار وين كليكي دروك ديفار، نعاود نعمر لا دات تاع ريجيستر كوميرس تاعي
نشوفوا هنا السي ان ار سي، واش من سي ان ار سي وين، واش من الدائره ولا في الولايه. هنا لا فورم جيريديك الاسم تاع الشركه، هنا الكابيتال شحال، الولايه، لا كومين، هنا الكود تاع الانسبكسيون، لادريس تاع لا روسيت و لادريس تاع الانسبكسيون، هنا النيميرو ستاتيستيك، هنا السيكيريتي سوسيال، نيميرو كيما قلت لكم تاع لاديرون تاعنا تاع لونتربريز، وهنا الطاب تاع لي زاسوسيين. كي كليكي فيها يعطيني هاد لو طاب، هذا لو طابلو يعطيني خاوي. نكليكي هنا بلا دروات، كي نكليكي بلا دروات ندير نوفو، لا سوري نوفو، نكتب لو نو تاع لاسوسي، البرينو تاعه، لا فونكسيون، ناسيوناليتي، لادريس تاعه، تيليفون. هاد لي رونسينيمون تاعه، ماتريكيل فيسكال ونيميرو دارتيكل. هنايا فيما يخص الشركات المعنويه، خاطر دي فوا كاين شركات هما اللي يشريو نوقفكم هنا، خاطر كاين سوسيتي عندها شاريه اسوسي في شركه واحده اخرى. هنا نكتب الماتريكيل فيسكال تاعها والارتيكل تاعها، النيميرو دارتيكل تاعها. وكيما قلت لكم هنا الكازنوس، وهنا لا دات دو نيسونس، وهنا لا بار سوسيال تاعها شحال عندها من البار. من البار غادي ندي اكزومبل، ندير غير ا باش يعطيها لي الفوق. هاهي الا خرجت لي لتحت، هاهي الا خرجت لي عاد نزيد لاصوصي الزاوج. انا في اليسار تقريبا نخدمو في اليسار، عاد ندير الزاوج، عاد نعمر لي كودوني تاع الزاوج. هنا نعمر لي زاسوسي تاعي. جو بونس بلي راهي مفهومه هنايا. ومن بعد ندير اوكي اوكي، ايا ونخرج. بوك عندنا لا كرياسيون تاع لي جورنو تاعي، كيفاش نكريي لي جورنو في بيسي كونطا. نمشي نيكزيكيتي لا كوموند فيشي جورنو ونديرو باش اجيتي، باش اجوتيو نوفو دوسي، كليكيو ثاني بلا دروات ونديرو نوفو بور كريي. دوك نشوفو ان اكزومبل ونسيزيو لي جورنو تاعنا. لي جورنو سويفونت هما اللي تقريبا اللي نخدمو بيهم في لونتربريز. عندنا لا روفيرتير، جورنال تاع لا روفيرتير، نديرو لا ناتير ديفير، الكود نعطيوه ان كود، سوا يكون نيميرو دوبل زيرو ولا ولا دو ولا ترو، نعطيوهم ان كود ولا كيما هكا الفابي. عندي جورنال تاع لي زاشا، جورنال تاع لي ستوك، جورنال تاع لا بونك، جورنال تاع لا كاس، جورنال تاع لي فونت، جورنال دي انفستيسمون، جورنال اوبيراسيون ديفيرس. هادو تقريبا لي جورنو اللي نخدمو بيهم في المؤسسه. تقريبا كاع هادو هما لي جورنو اللي نكريوهم في بيسي كونطا. كاين اللي على حساب لونتربريز، كاين اللي عندهم لامبورطاسيون يديرو جورنال تاع لي زامبورطاسيون روحه، تاع لي صالير، يديرو لي صالير وي كونطابيليزيهم في لي اوبيراسيون ديفير. كل اونتربريز وكيفاش وعلى حساب لي جورنو تاعها. بصح تقريبا هادو هما لي جورنو اللي نخدمو بيهم. غادي نشوفو هنا اكزومبل كيفاش نكريو جورنال. ها نمشيو للفيشي، راني غير في الدوسي تاعي، راني حاله نمشي جورنو، انا عندي خاوي، نكليكي بلا دروات، ندير نوفو، نعطيه الكود كيما وريتكم هادوك لي كود. هنا درت انا بي ان كار بونك، وندير هنا بونك جورنال بونك. بون كونسيرنو لي بونك، شحال ما كان عندك بونكا تعطيها جورنال، تعطيها الجورنو تاعها. وندير هنايا تريزوروري لا ناتير وندير اوكي. كانوا عندي 3 تاع لي كونت ولا 3 تاع لي بونك، نحل كل بونكا نحلها الكونت تاعها والجورنال تاعها ونعطيها الكود تاعها. هنا الجورنال تاع لي فونت، نعاود نمشي لا ناتير نعطيه هنايا فونت، نعطيه فونت. انا حليت لكم غير 2 جورنو باش نوريكم، نتوما تقدروا هذوك لي جورنو اللي تفهمكم عاد تدخلوهم وتكريوهم باش هكا تتعودوا عليه وتعرفوا تخدموا به باش تكريوا الجورنو. بون عندنا لا كرياسيون تاع لي كونت، كيفاش نكرييو لي كونت تاعنا، لي كيسيون تاع لا كوموند. نمشيو للفيشي كونت ونكرييو باغ اكزومبل. عندي انا جوج تاع لي كونت، عندي جوج تاع لي كونت بونكور، عندي بي ان وعندي البدر. عندي بي ان 401 بدر 105. هنايا كل بونكا نحلها جورنال كيما قلت لكم في الاول، وكل بونكا نحلها الكونت تاعها، نعطيها الكونت تاعها باش نيكلاطي لي زوبيراسيون تاعي ونخلي تراسابيليتي في لا كونطابيليتي تاعي. باغ اكزومبل عندي 512 نعطيه كونت بي ان 401، 512 200 نعطيه كونت بدر 105. باش نكري ان سو كونت سومي اوكسيليير كيما عندنا لي فورنيسور ولي كليون توجور يكونوا عندهم لي زوكسيليير تاعهم. ما عنديش فورنيسور واحد، ما عنديش كليون واحد، شاك فورنيسور نعطيه ان سو كونت، نعطيه كونت اوكسيليير
وشاك كليون نعطيه ان كونت اوكسيدير تاعه، كل كليون وكل فورنيسور. بو عندنا باش نكريو ساهله كيما دوك نوريكم. نعطيه 401 300 فورنيسور دو ستوك، 401 600 فورنيسور دو سيرفيس. فورنيسور دو ستوك هو اللي يشريه لا ماتيير بروميير ولا لا مارشانديز ولا، ولي فورنيسور دو سيرفيس باغ اكزومبل تاع لي سيرفيس سونار غاز، لي زاسيرونس، لي زافوكا، كاع اللي تكونستاطاو في لا كلاس 6 ولا شهر تاع لي سيرفيس. وثاني ماذا بيكم تاني جورنال تاع لي زاشا وتاع لي سيرفيس اكلاطيوه، ولا لي سيرفيس تفوتوهم في لي زودي في الجورنال تاع لي زودي، ولي جورنال ولي فورنيسور دو ستوك تفوتوهم في الجورنال تاع لي زاشا. هنايا كاين واحد لا كولوم طلع لنا كوم بريفيكس. الا درت هنا اف، هنا الا درت اف سمحوا لي، هنا الا درت اف كاع لي اوكسيليير تاع الفورنيسور دو ستوك خصهم يبداو بالاف، وكاع لي فورنيسور تاع السيرفيس خصهم يبداو بالاس، وكاع لي فورنيسور تاع لي كليون خصهم يبداو بالسي. باغ اكزومبل كي يكون شي يجي الا درت 401 300 فورنيسور دو ستوك ومن بعد درت في الفروكسيير درت اس ما يفوتليش. الا درت هاد لا كوشيت هاد لا كولوم بريفيكس. دوك نشوفو ان اكزومبل هنايا باش تقبضوا مليح. كيما قلت لكم نمشي للفيشي، نمشي كونت اس سي اف ونكري ان كونت هنايا نوفو، ندير نوفو، نعطيه الكود تاعه، نعطيه لو كونت لو سو كونت تاعه. انا غادي نكري ان كونت 512. هنايا غادي ندير كونت بي ان او، كونت بي ان او 401 ونكريه. ها هو عطاني كونت بي ان. نعاود نكري كونت واحد اخر 512 200 وندير بدر ولا لا بون. عندي دو كونت، غندير نوفو. هنا غادي نكري كونت فورنيسور 401 300 فورنيسور دو ستوك. غادي نعطيه فورنيسور دو ستوك، نكتب في الليبيلي فورنيسور دو ستوك دو ستوك. وهنا ندير كونت ليطرا، هذا باش نقدر في لاناليز دي كونت في لافين دوني نقدر ليتري. وهنا ندير سومي على لوتشيلير. اذا عمرت هنا الاف غادي كاين كليكي 401 300 باغ نعطيه اس ما يفوتليش، خصني نعطيه اف. كاع لي زوكسيدير تاع الفورنيسور دو ستوك نعطيهم اف. فوكسيدير تاع دوك نشوفو لا كرياسيون تاع لي فورنيسور تاعنا عاوتاني تاع لي فورنيسور تاع لي كليون تاع لي فورنيسور دو سيرفيس. هنا غادي نموديفي خاطر كليون عندي غير واحد، غادي ندير موديفي ما نديرش كري. كي موديفي يعطيني ديريكت وندير كونت ليطراب ومن بعد ندير سومي على ليكسيلير وندير بريفيكس ندير سي. جو بونس واضحه وسهله. كي نشوفوا هاد لي كروا كيما راكم تشوفوا هنايا، كيما وريتكم هنايا، ها هما نعاود نوردكم هادو هنايا، هادو عرفوا بلي هاد لو كونت فيه لوكسيلير. بون نزيدو نكملو دوك كرياسيون تاع لي زوكسيلير تاعنا، لي زوكسيلير ولا تاع لي تيير. عاوتاني نمشيو للفيشي اوكسيلير ونعمر هذا لي زوكسيلير تاعي اللي عندي، لي كليون اللي عندي، لي فورنيسور اللي عندي، ولي فورنيسور دو ستوك اللي عندي، ولي فورنيسور دو سيرفيس. وكيما قلت لكم كوديفيكاسيون كيما هنايا صار اطلس اسانسي محمد هادو فورنيسور دو ستوك نعطيهم هادو دي كليون نعطيهم سي. عندي هنا صار سابيك تافنا اس بي نعطيهم اف، هادو فورنيسور دو ستوك. هادو الجيري تيليكوم سونار غاز نعطيهم اس، هادو في الكوديفيكاسيون نعطيهم اس، هادو لي فورنيسور دو سيرفيس. غادي نشوفو لا كرياسيون تاعهم. شوفو اكزومبل، نعاود نمشي للفيشي، نمشي هنايا لوكسيلير راهي تما نكليكي فيها يعطيني الطابلو، نكليكي بلا دروات وندير نوفو. من بعد ندير لو كود ونكتب الفورنيسور ولا الكليون ولا شكون هو صار، مانيش عارف الفورنيسور تاعنا ولا الكليون تاعنا صابيك. من بعد ندير سويت. كي ندير سويت يعطيني لي كوردوني، نعمر لي كوردوني تاع الكليون تاعي. هنا لاري، لافيل، ماتريكي فيسكال تاعه، لارتيك دو بوزيسيون تاعه، نيميرو دو ريجستر كوميرس تاعه، ولي زوطر كوردوني التليفون ولا لو كود داكتيفيتي، الريجستر كوميرس تاعه، كاع لي كوردوني هادو كاع اللي كاينين ويكونوا متوفرين عندي نعمرهم. الكود بوستال تاعه وندير اوكي يعطيني.
هذا راه عندي في الجورنال اوكسيدير كود تاعه سي 001. نعاود ندير نوفو، نعاود نكري نوتر اوكسيدير واحد اخر، انا ندير فورنيسور دو ستوك، نعاود ثاني نعمر له ليبيلي تاعه. هذيك ليبيلي التحتانيه هذيك بالعربيه، توجور كي تشوفوا ليبيلي توجور موراها الاف تالي ماجيسكيل عرفوا بلي بالعربيه ريل لا فيل ماتريكي فيسكال تاني تاعها لارتيك ديبوزيسيون تاوعها هاد لي كوردوني هادو كاع تاوعها تاع الفورنيسور. غنعمرهم هنا وندير اوكي. عاود ندير نوفو، نعمر واحد تاع السيرفيس فورنيسور دو سيرفيس. هاكو تشوفوا كاع يعطيني السي اللي يبداو بالسي هما لي فورنيسور، هما لي كليون. اللي يبداو بالاف هما لي فورنيسور دو ستوك، واللي يبداو بالاس هما لي فورنيسور دو سيرفيس. هكا باش تكون عندي الدعوه شويه منظمه في لا كونطابيليتي ونكون متحكم في الامور عندي. وندير اوكي. هذيك السويت نبغي نبلعها نبغي نحلها، الا بغيت نزيد لي كوردوني تاعها نحلها نبلعها. هذه هي كيفاش نكرييو لي زوكسيدير تاعنا. بون عندنا لا سيزي تاع لي زيكريتير تاعنا، كيفاش تتم عمليه كيفاش نسيزيو لي زيكريتير ولا لا كونستاتاسيون كونطاب تاعنا في بيسي كونطا، في ديالي بيسي كونطا. بون عندنا في بيسي كونطا لا روفيرتير يجيبها اوتوماتيك. الا كنت خدمت ليكزارسيس اللي قبله في البيسي كونطا يجيبها لي اوتوماتيك. غادي نشوفوها كيفاش يجيب لي لا روفيرتير تاعي. نمشي لا سيزي، نحل الجورنال تاع لوفيرتير نكون ديجا مكرييه. ميم هاد لي جورنو كي ندير له الشوما اللي يجيب لي منها الدوسي يجيبهم لي كاع لي جورنو يجيبهم ليا. ندير امبورتي ا نوفو، نمشي اوتيل امبورتي ا نوفو، وهنا نختار الدوسي اللي غادي يجيب لي منه لوفيرتير. نختار الدوسي باغ اكزومبل 2020 نجيب 2019، كنت خدمتها في 2019 يجيب لي ندير له وي غادي يجيب لي لوفيرتير. ها هو جابها لي اوتوماتيك، ما نسيزيهاش لوفيرتير. دوك نسيزي لي زيكزارسيس لي زوبيراسيون تاع هاد ليكزارسيس تاعي في لي جورنو تاعها لي زوفيرتير صاي جابها لي اوتوماتيك. بون كيفاش نسيزي لي زيكريتير كونطاب تاعي؟ بون نمشيو الاولى، نمشي نوريكم هنا في الفيديو. نمشي لا سيزي كيما راكم تشوفوا، نختار الجورنال اللي غادي نسيزي فيه. باغ اكزومبل فونت غادي نسيزي فونت اون فاكتور ولا غادي نسيزيها. هنا النيميرو دو بياس يعطي كي نكليكي ندير اونطري يعطيني اوتوماتيك. عاد ندير اونطري ندير لا دات، عاود لو كونت يعطيني هنا لا كونت ولا نكتبه. سواء نكتبه هنا نخدم بالكلافي، يعني نخدم بالكلافي نكتبه ولا نكليكي فيه دو فوا يطلع لي ديريكت في لوبيراسيون. غادي ندير كليون 411 كليون، نعاود ندير اونطري. كي ندير اونطري يعطيني لوكسيدير اوتوماتيك. نمشي نجيب واش من الكليون تاعي. هنا راني في لي فونت غادي نمشي نجيب الكليون تاعي، يا نكليكي فيه يا نكتبه سي 001. نعاود ندير هنا فاكتير في لا ريفيرونس ندير النيميرو تاع لا فاكتير، وفي لي بيلي ندير فونت واش من برودوي شحال ما عمرت لي بيلي شحال ما مليح لا دات الفورنيسور كدا. منا نعمر لي بيلي تاعي كونستاتاسيون فاكتير ولا فونت ولا فاكتير فونت ولا برودوي واش من برودوي نعمر. المهم نفوت لي كريتير تاعي. هنا راني نفوت راني كونستاتي لي كريتير دو فونت تاعي برودوي فيني. ندير اونطري في الدي بي، نكتب هنا المونطون اللي عندي في الدي بي راني فوت 401. شوف هنا طلعت لي بالكحل، خاصها حتى تصولدا لوبيراسيون عاده باش يفوت لي الدوزيام اوبيراسيون. هذا باش يولي لي نورمال. ونفوت هنا 700، هنا فوت 401 باش 700. بون كاين حاجه نوريها لكم هنا. بون نوريكم هنا حاجه. هنايا كيما راكم تشوفوا هنايا في لاضات، وهنا في الكونت يطلع لي ديمو. هادي راني داير
اللي داير فيرسيون ديمونستراسيون غير باش نشي باش نشوف باش نعرف. كي يكون لا فيرسيون كومبليت يطلع لي نيميرو دو كونت ديريكت ولا تطلع لي ديريكت. نزيدو نكملو. غادي درت كوم انا دو اوبيراسيون. غادي نفوتو دوزيام اوبيراسيون تاعنا. نعاود نفوت. غادي نفرضو هنايا غادي نغلط اكسبري، نغلط في المونطون ونشوفو كيش باش تعرفو بلي راك غلط. نوريكم كيف تكون تسيزي وتعرفو راك بلي راك غلط. غادي نفوت 401. غادي ندير هنا الكليون ولا نبغي نكريي كليون جديد. نكتب نعطيه لو كود تاعه تما ديريكت يقول لي بغيت تكرييه نقول له هو. وندير نكتب هنا الليبيلي عطيته كود جديد ونكتبه هنا في الليبيلي. عاود نعمر لي زانفورماسيون تاعو وندير له اوكي. يقول لي باغي تكريه نقول له اوكي. ميم الكونت الا يعطيك كونت يكون جديد تبغي تكرييه عاود يقول لك باغي تكريه تقول له هو. هنايا عاود نفوت 100 عاود نفوت 70 كرييتي 70. عاود قال لي باغي تكريي ان كونت نقول له وي 700. قال لي باغ اكزومبل كونت جديد ولا سو كونت جديد. نعاود نكتب له قال برودوي واش برودوي ولا نكتب الاسم تاع هاد لو كونت تاعي واللي تابع لا كلاس تابع 700 فون دو مارشانديز برودوي بي وندير له كونت لي طراب ولا سوميرا لوكسيليير ولا وندير له اوكي. ها ولا كرياه لي جديد. هنا نفرضو بلي راني غادي نغلط في لابيطاسيون باش نكريديتي 100,000 كريديتي انا 90,000. هنايا كيما راكم تشوفوا تطلع لي هنا بالكحل ما توليش بيضاء. كي نشوفها راهي بالكحل نعرف بلي راني غلط في لوبيراسيون ولا لوبيراسيون تاعي راه عاده ما تصولاتش. حتى ديكتي فيها عاده باش تولي نورمال تتصولها. شوف ما يمشي لي لا الفوليو لا الجورنال لا لا خصني نعاود كريكتي فيها. ها كي ندخل لها عاودك تعطيني توجور بالكحل نعرف بلي راه عندي غلطه في كاش اكريتي. كاع نخرج نعاود نولي له توجور طلع لي تما بالكحل تريكتي فيها ونحوسها ليها نعرف بلي راني غلط. هاهي لا ولات دوك بالبيض كيما راكم تشوفوا. هاهي لا ولات بالبيض. هذا دوك راهي لوبيراسيون راهي جيست. دروك غادي نشوفو كيفاش نامبريمي لافيش ديبيطاسيون تاعي. كاين فيش ديبيطاسيون كيفاش نامبريميوها. كيفاش نخرجو من فيش ديبيطاسيون. نمشي لاسيزي للجورنال اللي كنسيزي فيه ونكليكي بلا دروات. شوف كي تولي لي هكا زرقا نكليكي بلا دروات وندير هنايا امبريمي فيش ديبيطاسيون يعطيها لي. نبغي نامبريمي هذيك تبغي نخرجها عاود امبريمي يعطيها لي هاهي فيش ديبيطاسيون كونطابل فيها الجورنال بياس فوليو هو لو موا لا دات ريفيرونس لي بيلي وفيها لوبيراسيون تاعي نامبريميها ولا نونجستريها بي دي اف. وكاين فيش ديبيطاسيون مونسيير ولا بار موا. عاود كاين دوز اوبسيون. عاود كليكي بلا دروات عندي فيش ديبيطاسيون عندي فيش ديبيطاسيون بار فوليو ولا بار موا. هادي يعطيها لي بار فوليو يعطيه بلي كاع لي زامبيطاسيون تاعي فيش وحده. انا غير جيت باش نوريكم كيفاش نخدمو بيه. بون كنا شفنا فيش ديمبيطاسيون كيفاش نامبريميوها. شفنا لاسيزي لا فيش ديمبيطاسيون كيفاش نامبريميوها. دروك نمشيو نشوفو لا كونسيلطاسيون كيفاش كونسيلتي لو كونت تاعي لو جورنال تاعي. بون نمشيو كونسيلطاسيون بور لي كونت نمشي كونسيلطاسيون كونت بور لي جورنال نمشي كونسيلطاسيون جورنال. نقدر نختار اون بيريود قال شهر ولا سيمانه ولا 15 jours نشوفو الكونت ونشوف كيفاش كونسيلتي ان كونت تاعي
وكيفاش كونسيلتي ان جورنال. وكما قلت لكم نقدر نخرجها بار بيريود على حساب لي بوزوان تاعي، ونقدر نترونسفيرميه نديه للاكسل فيشي اكسل. دوك نوريكم ثاني، غادي نمشيو لاكزومبل. نمشي لكونسيلطاسيون، نكليكي باغ اكزومبل غادي نشوف كونت، نكليكي على كونت، نكليكي الفوق في الكونت يعطيني كاع لي كونت. نحوس على الكونت اللي باغي نكونسيلتيه باغي نشوفه، نحوس عليه. باغ اكزومبل باغي نشوف انايا لو 411 كليون في لوكسيليير، انا خرجها جلوبال، بغيت نخرج غير اوكسيليير واحد، نكليكي لتحت في اوكسيليير، نحوس غير على كليون واحد، غير هاد الكليون كونسيلتي. هنايا نشوف لا بيريود باغ اكزومبل من 1 حتى 31 ولا 6 موا ولا سيمانه ولا كونسيلتيه. بون دوك غادي نشوف كونسيلطاسيون تاع الجورنال، تاع لي جورنال تاوعي. نمشي هنا للجورنال، نشوف واش من الجورنال، نحوس على الجورنال باغي كونسيلتيه. باغ اكزومبل نشوف الجورنال تاع لي فونت، ها هو عطاوني هنايا كاع لي زوبيراسيون اللي نفوتهم في هاد الجورنال يعطيهملي. باش ندرك باش نديهم ليكسل نسيليكسيوني تو كيما وريتكم دروك. عاد نعاود نوريكم. هاي انا سيليكسيوني، نمود كاع تحت سيليكسيوني تو، وندير كوبي ونمشي لاكسل وندير كولي نديهم لاكسل. نمشيو للاكسل، نمشيو للاكسل. عاود كونت بغيت تاني عاوتاني نديه فيشي اكسل، مكتوب عاد كليكي فيه، عاد نكليكي هنايا بلا دروات، نهود لتحت سيليكسيوني تو، نعاود نكليكي تاني بلا دروات وندي نمشي كوبي ونمشي لفيشي اكسل تاعي نكون حاله جديد وندير له كولي عاوتاني يجيبها لي في الاكسل. بون دروك نمشيو نشوفو ليكسبلوراتور ولا هذا كيفاش نحوس على ان مونطون ولا ان فاكتير ولا ان شاك ولا ان فيرمون، كيفاش نخدم به. نمشي هنايا، سمحولي، نمشي هنايا كونسيلطاسيون، نمشي اكسبلوراتور ونمشي يعطيني هاد الطابلو. هنايا حنا جينيرالمون نخدمو غير بلي شيف لو مونطون، خاصني ان مونطون نحوس عليه، نسيزي هاد المونطون تما. باغ اكزومبل ندير له 100,000 دينار مينيموم، وعاد نمشي للماكسيموم مينيموم. خاصني ان مونطون باغي نحوس عليه، يجبد لي كاع لي زوبيراسيون اللي فيهم 100,000 دينار. ها هو كاع جبدهم لي زوبيراسيون اللي فيهم 100,000 دينار كاع يجبدهم لك. نظن حاجة ساهلة ماشي حاجة صعيبة. وهنا تقدر تعاود تحوس بالنيميرو تاع الشاك، نيميرو فاكتير. بون عندنا لا بالونس كيفاش نكونسيلتيها. نمشي تاني كونسيلطاسيون لا بالونس عندي لي شوا نخرج بار كود ولا بريسيزي لو كونت اللي باغي نشوفه لا بالونس، ولا تو نخرج كاع لي كونت تاوعي ولا لي كونت اللي نكوشيهم اللي كون نكوشيهم انايا. دوك نشوفو ان اكزومبل. نمشي هنا كونسيلطاسيون، نمشي لا بالونس، ها هي لا بالونس. عندي بار كونت اوكسيليير كونت جورنو. هنا نخير تقريبا نخدمو بار كونت ولا كونت اوكسيليير. هنا ان شيف ولا دو شيف ولا على حسب النيميروطاسيون تاعي تاع كوديفيكاسيون. هنا الا غير كود واحد نكليكي عليه غير هو يخرج لي غير لا بالونس تاعه هو، خصني غير كونت واحد. تو نخرجهم هنا كاع لي كونت تاوعي. هنا سو كوشي، هنا نمشي هنا كوشي
ونكوشي اللي باغي نخرجهم. هنا نسيليكسيونيه وندير اسباس، غير نحط كيف سير فيه كيولي لي زرق ندير اسباس يتكوشها لي، ونمشي ندير اكزيكيتي. ندير اكزيكيتي هما خرجوا غير اللي راني مكوشيهم. لا بالونس خرجوا لي غير اللي راني مكوشيهم. نعاود نوليو هنايا باغ اكزومبل نديرو تو وندير اكزيكيتي يعطيني كاع لي كونط تاعي. نتا لو شوا تاعك وعلى حساب الخدمه اللي تكون تخدم فيها. سو كود باغ اكزومبل غير هاد لو كود نعاود ندير اكزيكيتي. عندي غير كونط واحد نخرج غير كونط واحد، ها هو لا خرج عليه طبعا. جو بونس المسألة سهلة وواضحة ومفهومة إن شاء الله تفهموني. خصكم تخدموا معايا. هنا كونط اوكسيليير يعطيني لوكسيليير هنا باغي إلا كاع نكوشيهم كاع ولا نخرج غير واحد. نخرج غير واحد، ها هو لا سو كود تو ولا سو كوشي يخرج لي غير واحد غير لوكسيليير. ها هو لا خرجها لي الفوق، ها راهي لوكسيليير تاعها ولا لو كود تاعه. هنا يخرج لي الكليون طوطال تاعه تحت، نخرج لا بالونس تاعه. بون عندنا لي زامبريسيون كيفاش نامبريمي نامبريمي لي جورنو تاعي، كيفاش نامبريمي الكرون ليف، كيفاش نامبريمي لا بالونس، لامبريسيون تاع لا بالونس. في لامبريسيون كاين يفهمنا تاع لامبريسيون تاني في الشي غادي نشوفو هنا لامبريسيون تاع الجورنال الكرون ليف ولا بالونس، غادي نشوفو كيفاش نديروها. هنا لامبريسيون دوك راني في الدوسي نمشي لامبريسيون. امبريسيون جورنال لو جورنال. هنا نخير واش من الجورنال اللي باغي نامبريميه. تو نامبريمي ندير تو ولا سو كوشي عاوتاني اللي نكوشيهم نامبريميهم. عندنا هنا غادي نديرو تو. عندنا هنا ديتاي بار اكريتير ولا هنا هنا عندنا لا دات كيل دات كيل دات. هنا صوت دو باج ولا سونتراليزاسيون باج جورنال ولا جينيرال على حساب لي شوا تاعك. هنا تاني كيف بيريود على فوا ولا تو لي بود ولا على حساب كيفاش راك باغيها. الاولى تبغي هذيك تاع ليكرون يعطيك هنا يعطيها لك هنا يطلع لك سير ليكرون قبل ما تامبريمي تشوفها، ولا تفوت لي جورنو تاعك اللي راك مكوشيهم ولا راك داير تو تشوفهم قبل ما تامبريميهم. بغيت لامبريسيون دروك تاع الكرون ليف عاوتاني نفس الشيء عاود ندير تاني لا بيريود هنا وقتاش نامبريمي الكرون ليف تاعي، وتاني الكود ولا كاع ولا اللي غادي نكوشيهم. عاود بغيت هنا بالكونت اوكسيليير ولا غير اوكسيليير على حساب لو شوا تاعك كيفاش راك باغي الكرون ليف يامبريمي لك. كيما راكم تشوفوا حنا نديرو تو نديرو بار كونت ونمشيو نشوفوه كيش يعطينا. ها ولا خرجها لي، وانا راني نفوت الفوق راني نفوت نشوف كاع لي كونت تاعي اللي راني مخرجهم. ها ولا فون دو مارشانديز فيرمون فون كاع لي كونت يجيبهم لي. هنا غير كونت واحد باغي ندي كليون ولا هنا غير كونت واحد غادي نامبريمي غير كونت واحد. ها ولا خرجها لي جابها لي. لوكسيليير عاوتاني لوكسيليير تاني نحوس عليه ولا كاع. عاود هنا جاب لي غير لوكسيليير. ها هو الكود تاعها الفوق سي 1201 صار شابيك وعطاني الكرون ليف تاعه. هنا تاع فورنيسور ولا تاع كليون ولا فورنيسور دو سيرفيس ولا. نمشيو دروك لامبريسيون تاع لا بالونس. لا بالونس عاوتاني كيف لو كونت بالكونت ولا كاع ولا هنايا ان شيف ولا دو شيف ولا تروا شيف ولا كات شيف ولا سي شيف على حسب النيميروطاسيون تاع لي كونت تاعي. هنا واش راني باغي فيها لي فيلير اوفرتير موفمون افون بيريود موفمون دو لا بيريود واش راني باغي فيها لا بالونس.
عاد نكوشيو لاني باغيهم نكوشيهم تما، واللي مانيش باغيهم ما نكوشيهمش تما. هنا بلوكسيليير ولا بار ناتير، هنا كونت اوكسيليير ولا تاني اوكسيليير كونت، على حساب لو شوا وكيش راني باغي امبريميها. هيا وندير لها اوكي يطلعها لي. ها هي جابها لي. عندي تاني في لابونس نقدر نديها اكسل، نكليكي فيها ولا جابها لي يجيبها لي في الاكسل. عندي يعطيني تما لاكاس على الاكسل، نخشي فيها يجيبها لي في الاكسل، يجيبها لي اوتوماتيك يطلعها لي الاكسل. هاهي انا لابونس تاعي، اوفرتير موفمون توطا تاع الموفمون ولو سولد التالي ليبيلي كونت. هنا تو نخرج تو نعطيها لي في الاكسل، غادي يخرجها لي كاع لي كونت يخرجهم لي في الاكسل. ها الا خرجها لي كومبلي في الاكسل، كاع لي كونت جابهم لي في لابالونس، وانا راني كونسيلتي ولا نفيريفي ولا اناليزي ولا. جو بونس بلي حاجه ساهله وماشي حاجه صعيبه. انا غير باش نوريكم ليتيليزاسيون تاع بيسي كونتا كيفاش في الديبي، وكيما قلت لكم تقدروا تيليشارجيوها كيما وريت لكم وتبداو معايا هاد الفورماسيون ان شاء الله باذن الله. خوتي الحصه تاع اليوم رانا كملناها ان شاء الله، كملنا فيها دو فيديو رانا كملناهم. ان شاء الله نكونوا افدنا واستفدنا، وخير ما نختم به الكلام سبحان الله وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت واشهد ان محمدا عبدك ورسولك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.